بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإذ عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. ما شاء الله. إن ربك هو أعلم بمن ضل
وإذ عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله. ما شاء الله تبارك الله. شان قرآن، عظمت قرآن، قاری قرآن قاری محمد عدنان شفیق صاحب. ما شاء الله جزاکم اللہ. واصبر وما صبرك إلا بالله. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. الله أكبر. ما شاء الله. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن
حفاظ قرآن، محافظین قرآن، قاری قرآن، عظمت قرآن، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بسم الله الرحمن الرحيم. علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام. والسماء فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
والحب ذو العصف والريحان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله. ما شاء الله. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام الله الله. ما شاء الله. والحب ذو العصف والريحان آمين. فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى नारे तकबीर। पीछे मजमा जो बैठा है यार खुदा के लिए ऊंची आवाज से अल्लाह का नाम बुलंद करे। नारे तकबीर। कारी कुरान कारी अदनान शफीक साहेब, अजमत कुरान, मुहाफिजीन कुरान, हुफ्फाज कुरान, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जज़ाकुमुल्लाह हय्याकुमुल्लाह। بسم الله الرحمن الرحيم والضحى ما شاء الله. والليل إذا سجى ما ودعك ربك
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك ألم يجدك يتيما فآوى. शान कुरान, अजमत कुरान। भाई काशिफ साहब आप पीछे बैठे, खड़े हो जाए जरा। आप भी काशिफ साहब, भाई राशिद साहब खड़े होके जरा दाद दें। नारे तकबीर, अजमत कुरान, मदरसा दारुत तौहीद व सुन्ना। जज़ाकुमुल्लाह, तशरीफ रखें। जज़ाकुमुल्लाह, आपके ज़ौक़ को दाद देते हैं, तशरीफ रखें माशाअल्लाह। जज़ाकुमुल्लाह, हय्याकुमुल्लाह। कारी अदनान साहब जिंदाबाद। الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. ما شاء الله.